واحد ال page حاطة بلي les jeunes تاع الجزائر ما يحبوش يتزوجوا، يحبوا غير المحرمات وكذا. اخت الكريمه، دوك انا طفله نطلع على حساب عقلها، توري لي ترمتها نقول لك عندك ترمه مليحه، توري لي اخلاقك نجي نخطبك، ماشي توري لي ترمتك نجي نخطبك غير الا كنت بارد. يعني هذيك الشوارب اللي تنفخيهم بتشكك، السيليكون اللي ديريه في قاعك، يعطيني رغبة في ممارسة الجنس، ماشي رغبة في الزواج وتكوين أسرة معك. يعني إلا تزوجت بك تسمى أنا ديوت ديفو فيا. يعني من هذا الكلام راح تفهمي باللي يا تخيري تكوني مرأة اللي الإنسان يعيش معها حياته، ولا المرأة اللي الإنسان يجوز معها ليلة. وبالنسبة اللي راح يجي يقولوا لي القحابة ما يتزوجوا، نقول لك الأخت الكريمة، القحابة ما يتزوجوا بالديوتين، parce que سهلة تصيبي عريس، صعيبة تصيبي واحد راجل. والله يحفظ جميع بنات المسلمين. وهذا ماشي clash، هذه توعية.